السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم من جديد في قناة هلو وورك. في البداية عايزين نوضح ان موضوعنا النهاردة مش بيدرس فيروس كورونا بالتحديد، انما بيدرس علاقته بالبلازما وهل ممكن تستخدم كعلاج ليه. تعالوا نشوف مع بعض. اثبتوا علميا ان خلايا الدم بتختلف من شخص للتاني، وده اللي خلاهم يفكروا انهم يعملوا ابحاث عن ازاي يستخدموا نقل الدم من شخص معالج لعلاج شخص تاني مريض. وكانت اول عمليه نقل دم ناجحه للانسان سنه 1667، واللي كانت على ايدين الفرنسي جان باتيست، واللي اتخرج من جامعه مونبلييه الفرنسيه. بيعود تاريخ اول بحث عن نقل الدم سنه 1628، وكانت للطبيب البريطاني ويليام هارفي. وما كانش الدكتور جان باتيست الشخص الاول اللي عمل التجربة، لان اكيد كان في قبلها تجارب على الحيوانات. قبلها بسنتين سنة 1665 جه الدكتور ريتشارد لوار وكان حابب ينفذ ابحاثه. قام استنزف دم كلب وحقنه بعينة من دم كلب تاني عشان يشوف نتيجة ابحاثه، وكانت النتيجة ايجابية والحمد لله العملية نجحت. اما زي ما قلنا من شويه، اول عمليه نقل دم اتطبقت على انسان كانت على ولد عنده 15 سنه، وكان بيعاني من نقص في الدم، وكان المثير ان يتنقل له دم من خروف. لا، والغريب الاكتر ان العمليه نجحت، مش عارف ازاي. حلف الحظ في المره الاولى والثانيه، ولكن زي ما بيقولوا الحلو بيكملش. في المره الثالثه والرابعه الحالتين ماتوا. المرة الثالثة قالوا قضاء وقدر وعادي، اما في المرة الرابعة بقى ما كانتش مجرد كارثة كبيرة على جان باتيست لوحده، انما كانت على كل علوم وابحاث علم الدم، وده بسبب ان زوجة الشخص المتوفي رفعت قضية على جان باتيست بتهمة القتل العمد، وكان حكم القضاء الفرنسي انهم يوقفوا كل الابحاث اللي بتدور عن نقل الدم، وفضل القرار ده مطبق لحد القرن ال19، يعني تقريبا ما بين سنة 1900 و 1901. وفي الوقت ده رجعت الابحاث عن نقل الدم على يد الدكتور مكتشف فصائل الدم كارل لاندشتاين. ومعظم عمليات نقل الدم بتكون في الاطفال، والسبب انك لما بتزود الجسم جزء من الدم بيبتدي يزود الاجزاء اللي ناقصاه بالدم. في البدايه خلينا نعرف بعض انواع منتجات الدم، واللي هي بتكون عباره عن خلايا دم حمراء وصفائح دمويه وبلازما. بنستخدم منتجات الدم مش الدم. لسه مخلص. ليه بقى بنستخدم منتجات الدم مش الدم كله؟ وده عشان كل خلايا في الدم ليها وظيفه مختلفه. وخلينا نبدأ مع وظيفة خلايا الدم الحمراء. يتم نقل خلايا الدم الحمراء من جسم للتاني عشان تزود امتداد الأكسجين في الجسم، وده غالبا بيحصل للناس اللي فقدوا دم كتير أثناء الجراحة، وبتستخدم كمان لعلاج من أنواع معينة لفقر الدم، وده غالبا بيكون للأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة. أما عن البلازما غالبا بتستخدم لخف النزيف، وده بيحصل للأشخاص اللي بيتعرضوا لجراحة أو علاج مرض السرطان. وبغض النظر عن وظائف البلازما الكتيرة والمهمة، لكن غالبا بيكون نقلها من شخص للتاني في حالة وجود مرض معين، وده لأنها تحتوي على أجسام مضادة وبروتينات، وده بيساهم في تقوية الجهاز المناعي. ومن شروط نقل البلازما من جسم للتاني إن يكون الشخص اللي متاخد منه العينة كان مصاب بالمرض ده قبل كده وخف منه، وده لأن الأجسام المضادة بتختلف من جسم للتاني زي ما قلنا من شوية، وكمان لأن الأجسام المضادة بتعمل نفسها تطورات بحيث إن هي تكون مستعدة لمواجهة الفيروس أو البكتيريا في حالة رجوعها تاني للجسم. وده بيتم بعد فصل منتجات البلازما نفسها زي ما بيحصل في الدم، ويشوفوا الجزء الناقص في جسم المريض ويزودوه بيه. ده اللي خلاهم يفكروا انهم يستخدموه ضد كوفيد 19 او ما يعرف بكورونا. وفعلا كانت الصين وايطاليا من اوائل الدول اللي استخدمت منتجات البلازما كعلاج ليه، وده بجانب الولايات المتحده الامريكيه وروسيا واليابان. وفي الدول العربيه كانت الامارات والكويت. واول تجربه تمت كانت في الصين على 245 حاله، وتحسن 91 حاله تقريبا، وانهم قدروا يسيطروا على الاعراض بشكل كبير. واكد الباحثين الصينيين ان دي ما كانتش النتيجه الحاسمه للفيروس، لانهم كانوا بيستخدموا علاجات تانية ضد الفيروس، ودي ما كانتش اول مره يستخدموا فيها منتجات البلازما لعلاج جائحه منتشره، لانهم استخدموها سنه 1918 في علاج جائحه الانفلونزا، وكمان بيستخدموها في امراض تانية زي الحصبه والنكافه. طيب ده كان فيديو النهارده، رب يكون عجبكم. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب. كان معاكم هشام وكريم في قناه هلو وورك.